السلام عليكم خوتي خواتاتي، اهلا وسهلا. الفيديو ديال اليوم هي عباره على واحد الفكره اللي كنبغي نشاركها معكم. بخصوص الموبل ديال لاكي. الموبل ديال لاكي كنلقاو فيه صعوبه في التنظيف وصعوبه باش ننظفوه. الا خليناه ما كيبقاش فيه داك اللمعان وما كيبقى باهت وكيتوسخ. وإلا بقينا كنضفوه كل خطره اكثريه بقينا كنحكوه وداك الشيء كيتخبش وما كيبقاش عنده نضره. واخا تجيبيه اليوم تركبيه وغدا تنوضي كتفركيه بداك الحرشه وتخبش كامل، ما كيبقى عنده لا نضره لا لمعان لا والو، كيولي بحال قديم. هي الفكره ديال اليوم سهله، ما فيها شيء بزاف وبالمواد بسيطه. كيعطي اللمعان وكينظف. اكثريه الا دومتيها ديما واخا يكون شويه الوسخ شويه قديم ولا شويه معطل، كيعاون. بحال دابا هذا الشكل هذا ها هو. انا نوريكم هنايا، هانتوما شوفوا مع اليدين مع الطبايع وكل شيء. يعني راه خص ضروري انسان اللي ضروري ديما خصو المسيح. ديما هاد لاكي خصك دومي به المسيح، ما تخليه شي على شي. ضروري. هانتوما شوفوا الطبايع، شوفوا مع الطور كيبان كاع بزاف، شتي هما فوالا. اذا هذايا خليناه وميكنا عليه تيولي باهت، ما كيبقاش عنده اللمعان وتيولي هو خصو ديما المسيح. ولكن مع الناس الله يحسن العوان، كاين اللي مريض ما كيقدش على ديما كيضروه كتافو، كاين اللي مرا حامله عندها وليدات مسكينه ما كتقدرش باش دير كل خطره دير الميناج تنظف وكل شيء. الله يحسن العوان حتى هي. كاين اللي خدام وخصو يجي عاد الدراري ها المسؤوليه ديال البيت وكل شيء باش يجي عاوتاني ماشي كل ما كتساليش باش دير يوميا. هذيك كتكون عندها غير السبت والحد باش تنظف، ولكن كيكون عندها بزاف د الحوايج اخرين، كيكون التصبين، تيكون تخمال، تيكون بزاف. يعني كدوز غير دوزه خفيفه، وديك غير ملي كدوزي غير دوزه خفيفه كي اليوم كي غدا تيولي باهت وما كيبقاش فيه داك. الفكره ديال اليوم هي راه سهله بسيطه بزاف. غادي نقول لكم كيفاش. الفكره ديال اليوم هي فكره سهله وبسيطه وفي متناول الجميع، اي واحد يقدر يديرها. هي الفكره هي هذا المربع السحري، هذا المربع ديال الاواني ديال الغساله ديال الاواني قلبه. الغساله ديال الاواني ديال لافيسيل، يعني طابليت اللي كيكونوا في لافيسيل. هذه علاش قلت اي واحد تكون عنده، راه واخا ما تكونش عندك الغساله راه كيتباعوا بالتقسيط. يعني باش قلت لكم انا سهله، راه كيتباع بالتقسيط. تقدري تشري غير هاد لا طابليت كتباع بالتقسيط، تشري غير وحده. ماشي اوبليجي تقولي راه ما عنديش هذيك الغساله ما غاديش شكون منين غنجيب هذه. هادو راه كيتباعوا بالتقسيط، راه كيبيعوها في المغرب بالوحده، يعني ورخيصه. هادشي اللي سمعت انا، قال لك رخيصه كتباع بالتقسيط. فالفكره هي سهله. شي بعض الخطرات ما كتكونش عندنا جميع البرودوي باش ديال التنظيف في الكوزينه، نقدروا باش ما كاين. وهذه تقدري تشريها من الحانوت. غادي نقول لكم الطريقه كيفاش. كديروا الماء طايب يطيب حتى يغلى بحال غادي نعمرو اتاي. انا درتها في الطويوه هذه لان هذه كنغلي فيها ديما، يمكن يديرها في الغلا يديريها في اي حاجه. ومن بعد كنضيفوا لها هاد لا طابليت ونخليوها حتى تحل مزيان باش تتحل مزيان. فاش ها هو الماء بدا كيطيب غادي نخليها حتى يبدا يغلى، حتى يبدا يفور، ونخوي عليها هاد لا طابليت ونخليها تتحل مزيان. وغادي من بعد غادي نديرها بداك البخاخ. انا وجدته غادي نشاركها معكم. عاين نتسنى غير الماء يطيب وغادي نعاود معكم. ها هو الماء كيفور، غادي نرمي فيها هذه. شوفوا كي كتفور لانه هو مركز. سمحوا لي الا دارت التليفون. غادي نخليه شويه يطلق مزيان وغادي نديرو في هذا البخاخ ولا هذا الرشاش. واللي ما عنده شيء هذا عاوتاني الحل ساهل، يعني حاولي. هي من الاحسن كل ما باقي سخون، وإلا قدرتي ديري الليقات وغطسي فوطه. ها هي غطسي فوطه ودوزيها وخليه حتى يطلق. وعاودي انا قلت الرشاش باش كيجيك ساهل، يعني كيترشكوش في دقه واحده. واللي ما عنده شيء يخدم غير فوطه يفزقها يغطسها فيها النيت. انا غنطفي عليها دابا لان فوالا هذا وجدات. اللي ما عنده شيء هاد البخاخ هذا ولا هذا الرشاش يقدر يدير غير يدير ليغات على السخونيه. غير هو من الاحسن يكون الماء طايب وفيه هذا البرودوي هذا باش يطيب الوسخ ويسهل في التحياد. يدير غير فوطه يغطسها، يحاولوا غير على يديكم يغطسها ويدوزها في كل شيء
ويتسنى شويه على من ما يفزك داك الوسخ، ويعاود ينظف مزيان بفوطه. ما تخبشوهاش بجاكس ولا تحكوها بديك الحرشه ديال البونج اللي فيها داك الخضر حراش، ولا غير بهذه بفوطه هذه. من بعد فاش كتخليها مزيان كترطب، كيطلق فيها هاد البرودوي وكيرطبها، حيت كتفزك كيكون ساهل، راه كيتقلع دغيا الوسخ الا كان. وإلا كان الوسخ شويه قديم ولا معطلين عليه ولا هذا، الا عاودتوها بحال دابا ماشي يوميا ولكن عاودتوها مره يعني باستمرار، راه غادي تحيد كاع وغادي يرجع اللمعان ديالو وغادي يولي كيلمع. لان علاش هذه كتساعد في اللمعان وكتساعد في داك الوسخ. شوفوا غير الكيسان فاش كنديروهم في هذاك لافيسيل كيخرجوا كيبريو. وهذه هي باش كتساعد داك اللمعان كاع. الحاجه اللي بحال هكا البوطه حتى هذه كتعاون فيها، يعني كيعاون في داك اللمعان كيخرجوا كيبريو. وحتى داك اللمعان كتعطي نظره زوينه الصراحه للحاجه. انا غادي نبدا معكم. انا هزيتها بهذا لان سخون طيب، والغرض ديالها باش يكون طايب، نيت يكون الماء طايب كيعاون. غندوزها لكل شيء. ها هو كيقطر. كنحاول نديرها في كل شيء كاع، كاع اللي كنشك فيهم كنحاول. عرفتي راه زيتها بهادي باش تعاونني في هذا، لانها طيبات يديا بالسخونيه. داكشي اللي قلت لكم، حاولوا على يديكم ديروا الليكات. انا ما كنعرفش نخدم بالليكات الصراحه، ما نكذبش عليكم. كيغلبوني كيتحيدوا. مي هادو كاع داك وصلت البوطانيت. شوف شتي كي كيفور، انا سخون بزاف. غنعاود واحد الرشه اخرى اللي باش اللي ما وصلوش يوصلوا. ونجيب السلوم وعاد نطلع نمسح. فكانت هذه فكره الصراحه. هذه الفكره سهله وماشي اوبليجين حتى نشوفوا البرودوي في التلفازه ونشريوه غالي وكل شيء. دي فوا كيكون شي بعض الخطرات ما كيكونش في المستطاع ديال كل واحد نقدروا بداكشي اللي عندنا. هذه فكره زوينه، جربتها زوينه الصراحه. لان هادو دغيا كيتوسخوا، واخا غادي تمسحيها غدا غير غتبغي تقيسي شي حاجه ولا هذا كيخلي الطبيع هنايا، الطبيع ديال اليدين ولا هكا. اللي عنده كاع الدراري كثر كيبقاو يشدوك وخطراو يهزوك وخطا يشدو هكا يقلبوا على شي حاجه، كيخلي الطبيع. ومع كثريه هذا اللي تحت لافابو هذا كيتكرفس بزاف، بحكم انه فيه هاد لابوبيل حاشا كون ما بغاش هذا كيتكرفس بزاف، لان كل خطره كنشدوك وخطره نهزوك وهذا كيتكرفس بزاف. الصراحه هذا زوين بزاف. نعاود رشه اخرى باش اللي ما وصلوش يوصلوا. دوزه حتى لا ماشي نيت كلشي يبري. خدامين ها. فهذه الصراحه كديريها مره في الاسبوع هكا ولا في سميتو، لان الصراحه كل نهار راه ما كيكونش. الله يحسن العوان للجميع، ماشي كلشي عنده الوقت وماشي كلشي غادي يقدر يديرها في يوميا. لان كاين قلت كاين اللي ما كيقدرش، كاين اللي ما كتبقاش مسكين عنده الصحه كما الاول. كاين الله يحسن العوان للجميع. فمن الاحسن مره في الاسبوع ولا سميتو وباستمرار كيتحيد الوسخ وكيرجع اللمعان ديالو. انا غادي نخليها غير شويه وغادي نبدا نمسح. غنجيب سلوم نطلع نمسح ونوريكم الشكل، ونوريكم من بعد كيفاش كيولي. هذه هي النتيجه. ها هي درت لكم مع الضوء
ما بقاش فيه هذاك الطبيعة قبيله والوسخ. فهذا هو، هذه هي الفكره ديال اليوم، والفكره ديال اللي هي سهله وبسيطه وفي متناول الجميع. وها حتى لتحت يعني ما بقاش فيه اكثريه هذا كاع اللي يتكرفس ليا ديما. ما عرفتش اش يبان لكم مع الضو ولا لا، لان هي مع هذه عطى النتيجه مع الضو ديالها ما كيبان مزيان. الصراحه هذه هي الفكره ديال اليوم اللي بغيت نشاركها معكم، واللي كتعاون وكتساعد على التنظيف. ما غاديش ننصحكم نقول لكم ديروها يوميا، لان هذا المكعب مركز كنخاف يمشي ياثر لكم على الميب ديالكم. هذه مره في الاسبوع ولا في 2 سيمانات الا شفتوه مكرفس بزاف كيعاون كيطيب الوسخ. ومن الاحسن نظريا انا من الاحسن فاش تمسحوه مزيان وكلشي، مسحوه بحال كتمسحوا الدجاج. فاش تحيد داك الوسخ وكلشي مسحوه بحال كتمسحوا الدجاج بالبرودوي ديال الدجاج، دوزوا عليه وكتكون النتيجه مرضيه. كانت هذه الفكره ديال اليوم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.